عسلامة مرحبا بكم معكم معتز كودوس اليوم باش نحكيو على vos premiers pas en faculté de médecine. Donc الفيديو هذا باش يكون موجه للعباد اللي تحب تعمل ميديسين plus précisément في الفاكولتي de médecine de تونس لا FMT وسورتو للي باشوليي اللي نحب نبارك لهم برشا اللي نجحوا السنة ان شاء الله اللي باش يكونوا البروموسيون تاع بروميير اني تاع العام الجاي. اول حاجه نحب نحكي على الفاكولتي الاركتيكتور نتاعها اللي سوبر ان شاء الله جو لايس ديكوفرير وحدكم والاتموسفير اللي فريمون اغريابل باش تلقاو دي ستوديون من البلايص الكل سور باش تكون عندكم اكسبيريونس ياسر مزيانه غادي في الفاكولتي نتاعنا. نحب نحكي زيد على لي اسوسياسيون باش تلقاو بوكو داسوسياسيون كيما اسوسيامات كيما 3 اس كيما فاندازيا وباش تلقاو لي زاكتيفيتي اللي تواتيكم ثم بوكو داكتيفيتي دو لوازير. هذا باش بدينا معناها من الاول في الفاكولتي الميديسين نحكي على الجو والاتموسفير وكل ما نحبش ننزل عليكم ديريكت بالقرايه وكل. باهي سؤال يتبادل يمكن لذهنكم دو كوا جي بوزوان دو كوا جوري بوزوان كي ندخل نهار الاول الفاكولتي. بون تو سامبلومون ماكش باش تسحق حاجه كبيره جوست لي فليو خذ لي فليو وبلوك نوت صغير بور بروندر دي نوت وكا تنزيد نرجعوا لحكايه لي نوت هذه. باهي نحب نحكي زيد على السيستيم ايدوكاتيف. دونك لو كورسوس لو سيكل ديكسترنا في الفاكولتي هو فيه دونك نجم نقولوا 5 سنين ولا 6. العامين الاولى اللي هما بروميي سيكل اون ايتود ميديكال بي سي ام 1 و بي سي ام 2 باش تقراو فيهم دي سيونس فوندامونتال كيما لومبريولوجي كيما l'histologie, l'anatomie, la physiologie, يعني دي سيونس دو باز كيما البيولوجي موليكولير جينيتيك l'immunologie دي سيونس دو باز لازمين في الفورماسيون تاع الميدسان. ومن بعد في الدوزيام سيكل دي زيتود ميديكال اللي توا فيه ولا 4 سنين بون نجم نقولوا 3 تنزيد نرجعوا للحكايه دي اكثر باش نقراو فيهم بليزيور سبيسياليتي pneumologie, l'ophtalmologie, le cardio, gynéco au cours de ces 3 années معناها باش نقراوهم لي سبيسياليتي هذوما. باهي نحب نحكي زيد على السيستم يونيفرسيتير كيما تعرفوا يعني لي كور لا بريزونس ماهيش اوبليغاتوار في لي كور اما الي اوتمون ريكوموندي خاطر كيما تعرفوا لا فورماسيون كي يبدا معناها تاخذها من عند بروفيسور مش كيما تقراها وحدك من البوليكوبي ولا من كتاب ولا اللي هو. دونك لوتو فورماسيون هي باز كبيره مي لانفورماسيون كي نتلاقاوها من لي سينيورز اللي عندها قيمتها وال ريست بيان غرافي اكثر من لوتو فورماسيون. باهي دونك عندنا في الفاكولتي نتاعنا عندنا دي تيم ودي سيرتيفيكا. لي تيم هما اللي باش نقراوهم في البروميي سيكل. هو اون فيت تيم يبدا فيه بليزيور ماتيير. ناخذ اكزامبل كيما تيم 8 هو يعني تيم تاع السيستم ريسبيراتوار فيه الفيزيولوجي تاع السيستم ريسبيراتوار لومبريولوجي ليستولوجي والاناتومي تاع السيستم ريسبيراتوار كيما التيم 9 يحكي على السيستم كارديوفاسكولير كيف فيه فيزيولوجي امبريولوجي اناتومي وهيستولوجي. دونك في الفاكولتي نتاعنا l'organisation تاع لي ماتيير se fait en thème. Donc chaque thème نلقاو فيه plusieurs matières qui s'intéressent au même sujet. نلقاو des thèmes كيما thème 4 فيه اللي يحكي على l'imagerie médicale وفيه biophysique des thèmes كيما thème 17 اللي هو فيه sémiologie médicale كامله. دونك لي تيم هذوما نقراوهم في البروميي سيكل دي زيتود ميديكال بروميير اني و دوزيام اني من التيم 1 حتى التيم 17. بعد في الدوزيام سيكل يجيو لي سيرتيفيكا. بون لي سيرتيفيكا يعني كل سيرتيفيكا تاعنا بسبيسياليتي معينه. سيرتيفيكا نتاع الكارديولوجي سيرتيفيكا نتاع النورولوجي نتاع البيدياتري نتاع الشيروجي. دونك فوالا عندنا لي تيم و لي سيرتيف. و en plus de ça عندنا l'anglais médical اللي هو يتقرا كل عام من البريمير اني للسانكيام اني. ماهوش انجلي كيما قرينا قبل في الليسي وكل اما انجلي ميديكال ان بو سبيسياليزي جونغ ماهوش بوكو بروفون مي باش ناخذوا تيرمينولوجي انجليش تيرمينولوجي ان ميديسين. و عندنا السكوريزم اللي يتقرا في البريمير اني وعندنا لافورماتيك. باهي بالنسبه لي كور باش تقراو نحكي على البريمير اني تقراو من 8 حتى نص نهار وما بيناتهم ريكرياسيون لمده 5 ايام في الجامعه والعشيه الكل ما تقراوش سي سا لا سوربريز. بون باش تقعدوا تقراو في الدار بيان سور. هذا بالنسبه للبريمير اني
والسمستر الاول نتاع دوزيام اني. من بعد العشيه يولي عندكم تتقلب توليو تقراو الكور العشيه، والصباح تعملوا دي ستاج، وسبت واحد ما تقراوش. هذه حاجه باهيه، معناها عندكم برشا وقت باش تعملوا ليزاكتيفيتي نتاعكم. و جو فوز انكوراج ياسر انكم كان عندكم ديزاكتيفيتي تعملوا فيهم كيما سبور، كيما موسيك، كيما تياتر، حاجه ارتستيك، ما تقصوش عليهم، خاطر هذاك عباره هذاك الفيول اللي باش يخليك تخدم، واللي باش يعطيك الانرجي الكافيه، واللي باش يموتيفيك. دونك سورتو ما تقصش على ليزاكتيفيتي اللي تعمل فيهم، مي بالعكس خليه تكون معناها هذيك موتيفاسيون اللي كنت. لي زومبلوا يتحطوا كل جمعه. بالنسبه لي زومبلوا الفاكولتي تحط كل جمعه لومبلوا نتاع السيمين هذيك، تحط لك باللي كور اللي باش تقراهم بكل شيء. لي بروف ثما دي ماتيير كيما البيولوجي سيلولير عندكم دو بروف يقريوكم، سينون البقيه والفيزيولوجي زاد عندكم دي بروف بريسك فيكس، دو بروف تروا بروف. وبقيه لي كور كل مره يجيكم بروف معناها، فهمت، يقريوكم ياما دي بروف يونيفرسيتير، دي شيرشور، دي دكتورون، والا دي ميدسان. عندكم زاد دي تي دي ودي تي بي. بالنسبه للبروميير اني عندكم دي تي دي في البيولوجي سيلولير، خاطر البيولوجي سيلولير هي الماتير الوحيده اللي فيها اناليز، بريسك اللي فيها اناليز في الميديسين، دونك تستحقوا دي تي دي. وعندكم زاد دي تي بي تزيدوا تعرفوا عليهم اكثر. نزيدوا نرجعوا نحكيو على الاستاج. بالنسبه للبروميير اني الاستاج نتاعكم يبداو في دوزيام سيمستر، هما كانوا قبل يتسموا دي ستاج ديميرسيون، تو ولاو يتسموا دي ستاج ديتيك. مره في الجمعه يعني يهزوكم الميليو هوسبيتاليي، تتعرفوا معناها على الميليو هوسبيتاليي بصفه عامه، تاخذوا معناها فكره عامه على لي زوبيتو في تونس، على طريقه الخدمه نتاعهم، على كل شيء. يعني عباره معناها كيما تسمى قبل ستاج ديميرسيون. فوالا باهي. بالنسبه زيد نكملوا في السيستم إديوكاتيف، عندكم بلاتفورم نتاعكم هي السيت ويب نتاع الفاكولتي، وعندكم fmt.rnu.t تنجم تلقاو فيها الريغلومون انتيريور، تنجم تلقاو فيها سكي انتريسون، تلقاو فيها يعني لي زيكزامان كوريجي الجدد سورتو تهبطهم الفاكولتي، وتلقاو تنجموا نحكيو على لي زيكزامان كوريجي، سي ان سوجي تري امبورطون. وزاد حطيت لكم جوجل فور اديوكيشن، كل واحد عنده اكونت معناها، والفاكولتي تبعت لكم على الكونت هذا لي نوفوتي، تبعت لكم لي بوليكوبي وبرشا حاجات اخرين. بالنسبه للي كور عندكم سيبور دو كور نتاعكم هما لي بوليكوبي، يعني مش كيما الفاكولتي الاخرين. فاكولتي دو تونس عندكم لي بوليكوبي نتاعكم، عندكم فوالا كيما هكا تلقاو الكتب نتاعكم موجودين، تنجموا تاخذوهم حاضرين مطبوعين، والا ils sont disponibles sous format PDF. نوريكم فوالا، نجموا معناها تحطوهم على الموبيل، على الاورديناتور، تنجموا تقراو كيما تحبوا. هذوما لي ليفر نتاعكم سو فورما PDF، تلقاو كل شيء لهنا. نزيد نعطيكم لي ليان ان شاء الله تاع لي بوليكوبي الكل. وزيد معناها عندكم بخلاف البوليكوبي عندكم لي باراسكولير، لو فامو سمحوني، لو فامو عندكم لي باراسكولير، لو فامو اي بي بي اللي عملته اون ليبراري اسمها ليبراري قريش، اللي عملتها اون ليبراري اسمها ليبراري قريش. دونك تلقاو فيهم les questions, c'est une banque de questions en fait. تلقاو فيهم la plupart des questions، و il est très important معناها اللي كنتي في البريباراسيون تاعك باش تعدي ليكزامان لي بي بي. فوالا، وتلقى فيه لي زانال معناها لي زيكزامان القدم نتاع العوام اللي فاتوا، و باز مهمه ياسر معناها باش للبريباراسيون تاعك من بعد باش تعدي ليكزامان تاعك. عندنا زيد دي كلوب كيما 3 خدمه ensemble de résumés، حطيتهم في كتاب اسمه c'est un projet à but non lucratif اسمه انتريس. تلقاو فيه دي ريزومي زيد تري اوتيل، هذاك تاع 3 اني، اما زيد عندكم تاع البروميير اني ان شاء الله يتباعوا كور د لاني. و دونك فوالا، توا نحب نحكي على كومون ترافايي، يعني شنو لازمك تعمل في بور ريوسير، شنو لازمك تعمل. دونك عندنا دي زوبجيكتيف في كل بوليكوبي، عندنا دي كور وكل كور تحته دي زوبجيكتيف. البوت هو اكومبلير سي زوبجيكتيف. دونك لا ميثود اوبتيمال هي شنو هي انك تقرا الكور نتاعك
وصعيب ياسر باش يعملوها العباد غالبا خاطر لي ستوديون ما يعملوهاش. اما نعطيكم لا ميثود اوبتيمال ومن بعد نزيدو نحكيو. لا ميثود اوبتيمال انك تقرا الكور نتاعك، تحضروا بالكدا معناها تقرا اون بروميير ليكتور، وبعد تجي تحضر للكور مع البروف كان عندك دي كيسيون تسالهم، وبعد تعمل اون ديرنيير اون اوتر ليكتور بلوتو بعد الكور، وتخدم لي بي بي نتاعك لي كيسيون نتاعك فوالا. وهي حاجه امبوسيبل باش العباد تعملها. دونك نحاولوا نكونوا اجور ديما، وهذا لو بليز امبورطون. البيوت نتاعنا هو نعملوا ان ماكس دو ليكتور، ان ماكس دو كوش للبوليكوبي نتاعنا. معناها تحاول بيان سور الليكتور الاولى باش تكون صعيبه، الليكتور الثانيه باش تكون اسهل، ومع كل ليكتور مثلا انت كي تقرا الكور ماذا بيك تخدم بعده لي بي بي، على خاطر لي كيستيون هذوك الموجودين في لي بي بي اللي هو تلقى في لي بي بي معناها كل شابيتر عنده لي كيستيون نتاعو، تقرا البولي نتاعك ومن بعد تمشي لي بي بي تلقى لي كيستيون من غادي تخدمهم. والميثود نتاع كيستيون ريبونس هذه ياسر تثبت المعلومه، هذاك علاش ننصح بها بشكل كبير معناها فوالا. حاجه اخرى كيستيون ديما تسال سورتو جماعه البروميير اني، اسكو نعملوا دي ريزومي ودي فيش ولا لا؟ انا بيرسونيلمون جو بونس كو سي با نيسيسير جمله زاده، وميم سي اون بيرت دو طون. علاه؟ على خاطر انا جو بريفير انك تتلهى بالبولي كوبي نتاعك، تخلي سوبور دو كور يونيك موحد، معناها ما تبربش روحك ياسر، ما تخسرش وقت كبير انك تعمل لي ريزومي وكل شيء، تعمل نومبر ماكسيمال دي كوش وكيكا تكون خير، معناها بليزيور ليكتور هكاك تكون خير. فما معناها هذه اخر نحكي فيه في الكور، فما عباد معناها تاخذ دي نوت، ياسر عباد تقعد تركز مع البروف شنو يحكي وتقعد تنقل، elle arrive pas معناها à se concentrer على الكلام تاع البروف ولي زانفورماسيون، مي بلوتو يقعدوا ينقلوا سيونس كامله في عوض يركزوا يفهموا ويقعدوا ينقلوا. انا جو سوي توتالمون كونتر، على خاطر باللي باش تعمل باش تنقل وقتها انت في الكور وباش تعمل لي فيش نتاعك في وسط الكور وتي برون نوت، ماكش باش تكون خير من لي بوكا ديجا ديسپونيبل في المارشي معناها تاع الكتب. دونك سي كوا لانتيري انك تعمل تقعد تعاود في الكلام تاع البروف، هما لي شيما الكل موجودين سور ويب، لي شيما الكل موجودين في لي بوليكوبي، دونك با بيزوان جوست تاخذ دي نوت خاصين بيك انت، دي نوت معناها يكونوا سبيسيال باش يعاونوك انت، اما مش تنقل بالحرف بالحرف. ماذا بيا تو كونسونتر اكثر على الكور خير من اللي تقعد تو برون نوت باهي. وفي الاخر كل واحد عنده الميثود نتاعو، اما انا جو ريكوموند هكا باهي. لي بيريود نحكي باهي. لي بيريود عندك بيريود اللي يتعدوا فيها لي كور، كل كور يتعاود معناها 4 فوا، خاطر ثم 4 جروب، انت تكون من جروب معين اما تنجم تحضر مع لي جروب الاخرين enfin. دونك الكور يتعاود 4 مرات، وهذه البيريود دي كور، ومن بعد ثم اغي دي كور. لاغي دي كور بعده تكون بيريود دو ريفيزيون. انا ننصحكم انكم تاخذوا جمعه زايده على بيريود دو ريفيزيون اللي هي تكون لو بلو سوفون 2 سمان، انا ماذا بيا تاخذوا 3 سمان ميم 4 سمان سي سي بوسيبل، على خاطر هذيك البيريود لا بليز امبورطونت اللي انت باش تلاقيها وحدك وباش تعاود تعمل تكون معناها عملت ديجا اون بروميير ليكتور في وسط القرايه مع لي كور اللي حضرتهم، ومن بعد تعمل اون اوتر ليكتور في البيريود دو ريفيزيون تكون بلوز ابروفوندي، تكون باللي بي بي اكثر معناها، فهمت؟ وهذيك هي الباس. ومن بعد عندك البيريود دي زيكزامان اللي في وسطها لي بون، معناها نحن في الميديسين في السيمين اللي نعديو فيها لي 2 سمان نعديو فيها لي زيكزامان، ما بين ليكزامان وخو تلقى معناها بون جسر يعديك من ليكزامان اللي بعده، هذاك البون هي البيريود لا بليز امبورطونت اللي باش تحدد لك النوت فينال نتاعك انت في ليكزامان هذاك. على خاطر نحن في الميديسين مش البريباراسيون معناها لاخر لحظه تقعد معناها تو بريبار، ما تقولش معناها نسكر الكتاب سي اخر الكتاب ما تسكره كان في اخر سكوند معناها قبل ليكزامان، فهمتني؟ دونك البون هو البليز امبورطون، تنجم تكون قريت بالكدا او كور دو لاني مي فوسط البون ضيعته معناها ما قريتش مليح، تكون ضيعتك الجهد هذاك الكل. دونك البون هو اللي باش يثبت لك المعلومه. كيما حكينا ديجا قبيله زاده على طبعا نحب نحكي على لي زيكزامان السيستيم ديفالواسيون في الفاكولتي نتاعنا. نحكي على تيب دو كيستيون، عندنا لي كو سي ام وعندنا لي كروك وعندنا لاناليز جوست في معناها قله لي كيستيون تاع الاناليز تلقاهم في البيولوجي سيلولير، وهذاك معناها ليكزامان الوحيد اللي ما عادش باش تعاود تلقى كيفو تاع البيولوجي سيلولير. من بعد لا ماجوريتي تلقاهم دي كو سي ام ودي كروك، يعني كيستيون ا كورت ريبونس و كيستيون ا شوا مولتيبل و كلكو كيستيون ريداكسيونيل زاد ساعات. بالنسبه للدوري تتراوح ما بين ساعه وساعتين،
انت والسيرتيفيكا وانت والتام. باهي نحكيو شويه على السيستم دو نوتاسيون. بالنسبه للتام يخلف على لي سيرتيفيكا. بالنسبه للتام في البروميي سيكل يلزمك او كور دو لاني تكون الموين جينيرال نتاعك باش تنجح فوق ال 50%، وتكون النوت نتاعك في كل تام فوق 30%. معناها كي تجيب في تام اقل من 30% سيستيماتيكمون باش تعاودوا في الكونترول. فوالا. ويلزم معناها انت باش تنجح عندك زوج شروط. الشرط الاول هو انك تجيب 50% من الموين جينيرال نتاعك، وتجيب اكثر من 30% في شاك تام وحده. شاك تام وحده تجيب فيه اكثر من 30%، هذيك النوت اليميناتوار. سينون تجيب اقل سيستيماتيكمون تعاودوا. وكي تجيب موين جينيرال زاد اقل من 50% باش تعاود دي تيم اللي جبت فيهم اقل من 30%، وباش تعاود دي تيم انت تختارهم، معناها تحب تهز بهم الموين نتاعك. دونك هذاك علاش نحنا في النوتاسيون باش نسهلوا على رواحنا نعتبروا 50% هي الزيرو، واللي اقل من 50% معناها نقولوا موان 1. نقولوا فهمت كيفاش نزيد نوضح لكم اكثر. يعني لي تيم ثم دي تيم على 20 كيما تيم 1، ثم دي تيم على 60 كيما تيم 5 فيه بارتي الاولى 5 A و 5 B. تيم 5 هذا فيه يحكي على لاباري لوكوموتور، تنزيدو نحكيو فيه اكثر. التيم 5 مثال على 60 عباره كويفيسيون 3. عباره انا معناها كي نجيب 30 في التيم 5 عباره جبت صفر، عباره معناها جبت الموين، جبت 50%. كي نجيب 31 في التيم 5 على 60 عباره جبت بلس 1. فهمت كيفاش يكون الحساب؟ كيف زاد معناها ديما ناخذ 50% نتاع النوت الكامله ونحسب فوقها بلوسات، واللي تحتها يتحسب موانات، ويلزمني ديما عندي 3 من 10 والا 6 من 20 سينون نعاود التام هذاك. هذا بالنسبه للسيستم دو نوتاسيون. واذا كان واحد ما فهمش بيان سور نجم نزيد نوضح له. نيزيتي با في لي كيسيون نتاعكم في لي كومونتير، وانا ان شاء الله نزيد نعمل فيديو اخرى على لي كيسيون كان عجبتكم الفيديو بيان سور. زاد نحب نحكي لكم اكثر على البروغرام بروميير اني في فيديو اخرى. كيلكو كونساي تبقينا في الاخر نحب نقول لكم اللي باش تدخلوا في الفاكولتي باش تلقاو ياسر كلام بيسيميست باش يقولوا لكم هذه اخي شو عملتوا في حياتكم، باش يقولوا معناها كلام ياسر باش يطيح لكم من المورال بعد ما تجيو فرحين انتم كل شيء، باش يقولوا لكم راهو طريقك مسدود يا ولدي، باش معناها باش يطيحوا لكم نفركي في الاخر. فهمت؟ ويقول لكم ياسر خدمه ممكن ياسر عباد تندم اللي عملت ميديسين، اما لا يفو معناها اتر اوبتيميست ويلزمكم تكونوا خدامين يفو جامي لاشي. انا زاد واحد من الناس نتفكر روحي معناها اكسبيريونس بيرسونيل، نتفكر في البروميير اني نتاعي كي ريت الكم الكبير هذاك نتاع الكتب وكل شيء تفجعت من الاول. مي المحاوله ديما معناها كي باش تحاول باش تولي خير، وكل ما تحاول اكثر كل ما انت في روحك باش تتطور اكثر. دونك يلفو جامي لاشي، والكلنا تعدينا بالبيريود هذيك نتاع معناها ندمت اللي مانيش عارف شنو باش نعمل، اللي اسكو باش ننجح ولا لا. اما بشويه بشويه معناها جوست الخدمه الصحيحه سورتو، مش الخدمه المحريت بالفارغ. نزيدو نحكيو ان شاء الله في لي ميثود نتاع الخدمه الصحيحه. فوالا فو غاردي اسبوار، وراكم اخترتوا حاجه باهيه برشا وميتي تري نوبل، وما تسمعوش كلام العباد اللي يطيح لكم المورال ويطيح لكم ما فركي. و ان ديرنيير معناها ريكومونداسيون كونساي اخير انه انتم كنتوا بريتم قوي باش وصلتوا للميديسين. دونك ما يلزمكمش تريحوا مريض، ما تقولوش نحن توا لازمنا نرتاحوا سي بون تعبنا وسي بون توا وقيت راحه. لا بالعكس، لازمك تخدم اكثر. ديجا ارتحتوا في الصيف، توا لازمك تخلي نفس الريتم ومام تقوي. ومعناها فوالا ما قعد لي كان نقول لكم بون كوراج وان شاء الله عام باهي. وكان عندكم دي كيستيون ولا حاجه بيان سور مرحبا، خليو في لي كومونتير. وبالسلامه، باي باي.